اول حاجه يعني يارا عارفه انا طيب ازاي من جوايا، وعارفه انا غصب عني لما بكون حواليا زي مجموعه كبيره من الناس او مجموعه كبيره قوي في توتر حوالين مني، انا غصب عني لا بعرف اظبط كلامي ولا بعرف ان انا اتعامل ازاي، ببقى عايز اهرب وخلاص وامشي. تمام. فعشان كده ده الموضوع ده اللي انا بتكلم فيه، يعني في حته اللي حصل في الفرح. حته ثواني كده يا جماعه. يا ابني مش انا تمام. حته اروى انا كنت بحترمها، وكنت بجد بعتبرها يعني اختي الصغيره، وانا ربنا عالم انا ما عملتش اي حاجه بنيه يعني هي حتى لما جت انا استقبلتها باحلى استقبال، وهي شافت انا من كتر اللمه اللي حواليا لما انا يعني تبص على ايديها دي كشياكه مني علشان اقدر اهرب منها، عشان هما كانوا يلا بسرعه عشان يارا بتعمل اللوك التاني يلا بسرعه، مش عارف. قلت لها نورتي يا اروى يلا خشي على الفرح. بس ده كل الحوار انا عملته، مش عملته ان انا معلش يعني انا مش هاجي يوم فرحي هعاكس واحده ولا اقرب لواحده في وقت فرحي. اكيد ده مش عقلاني، يعني اكيد انا ده مش تصرفات واحد عاقل ان يعمل ده. تمام. فانا والله كل اللي عملته ده هو مع عباره غير ان انا بتعامل بنيتي الصافيه، وانا مش في قلب اي حاجه، وانا اكيد مش هبقى عامل الفرح ده كله ومكلف كل ده وعامل كل ده عشان خاطر الانسانه اللي انا بحبها، وفي الاخر هيجي حد يبوظ الفرح. اكيد انا مش هبقى عايز ده. تمام. فبس فاروى انا اتفاجئت من اللي هي عملته، لان انا يعني انا قلت مثلا لو هي بتصورني ستوري او حاجه على بعد اللي نزل ده كله والناس شافته، قلت خلاص بكفايه، اكيد هي مش هتنزل حاجه تاني، عشان هي شايفه اصلا يعني الفيديوهات نازله عامله ازاي. تمام. وانا اليوم ده والله العظيم ربنا يعلم انا ويارا شدنا مشاده جامده قوي، بس الحمد لله احنا بنعرف نلم مشاكلنا وبنعرف نحافظ على بعض، مش من الناس اللي اول ما بتتخانق بتسيب بعض وتجري وده يخش في حته وده يمشي في حته. انا مش كده، انا ويارا بعرف نتكلم، والحمد لله ربنا مدينا حته العقل قوي عندنا في علاقتنا دي بالذات. فانا بس اتفاجئت ان اروى لو انت بتحبيني او انت زي ما بتقولي بتحترميني عمرك ما كنت هتروحي وتنزلي حاجه زي كده، لان يعني انت اكيد روحتي. ولو انت يا ستي انا مثلا قلت حاجه، قلت لو انت صغيره مثلا او ممكن تكون انت الفيديو ده نزلتيه مثلا قلتي مش هيعمل حاجه، اكيد مثلا اختك او مامتك او اي حد من الناس الجميله اللي معاكي دول اكيد كان هيقول لك بلاش تنزلي ده عشان ده لو يارا شافته مثلا هتعمل مشاكل. مثلا يعني لو الفيديو ده حد شافه اكيد هيتقلش مش حلو في اللي نازل ده. لا هي عارفه دوت وهي فهي نزلته، وانا اصلا يعني بقول لها امسحي الفيديو اللي قبل من ده، ما شافتش كلامي وتجاهلت ونزلت الفيديو اللي بعده ونزلت، وما قدرتش حتى ان ممكن انا ومراتي نتعارك او اي حاجه، لان انا غصب عنها بهزر معاها بتقول لي انت مش عارف ايه، قلت لها ان شاء الله العروسه القادمه، انا بقول لها العروسه القادمه يعني إيه؟ ان فرحك ان شاء الله اللي جاي عشان احضره زي ما انت حضرتي فرحي، ده اللي كان قصدي عليه. بس هي بتهزر، فقالت لي انت ايه ناوي تتجوز تاني؟ قلت لها ست الشرع محل 1 2 3 4، وهزرت قلت لها ده انت بتنزلي على الترابيزات ومش عارف ايه في اي فرح، كنت بهزر معاها عادي جدا بنتكلم عادي جدا. بس الناس بتحول اي حاجه قدام منها، وانا كان فرحي في كميه صحافه انا ما كنتش اعرف جت ازاي او دخلت ازاي. انا كنت عامل الفرح ده يعني على قدنا جدا، ما كنتش عازم اي حد غير الناس اللي انا اعرفها.